كور شي حاجه بديناها وما كملناهاش، سيتادير كانت بقات لينا من الشهر اللي قبل، بحال دابا هنا في شهر واحد، يعني بقات لينا واحد لونكور من شهر 12 اللي شي حاجه بدينا فيها وما كملناش. دونك هذاك لونكور اللي بقى لينا من الشهر اللي فات هو باش خاصنا نبداو هذا الشهر. فين قال لك في لاتولي 1. دونك في لاتولي 1 فاش غنبغيو نصاوبو غنبداو به هو الاول. بالنسبه دابا شفنا ستوك بالنسبه لاشا ديال الموا جونفي. بالنسبه للماتيير ام 1 عندنا في لو 4 1 شرينا واحد لولو 1 فيه شحال فيه 2000 كيلوغرام بشحال الثمن 21 درهم للكيلوغرام. في نهار 11 في شهر واحد شرينا اللوط الثاني فيه 3000 كيلوغرام بشحال 22 درهم للكيلوغرام. في 21 في شهر واحد شرينا لو 3 فيه 4000 كيلوغرام ب20 درهم للكيلوغرام. بالنسبه في لو 25 ل1 شرينا لو 4 فيه 1000 كيلوغرام بشحال الكيلوغرام ب24 درهم الكيلوغرام. هادو بالنسبه للماتيير ام 1. بالنسبه لا ماتيير ام 2 شرينا في لو 3 1 شرينا لو 1 فيه 2000 كيلوغرام بشحال ب 26 درهم الكيلوغرام. في لو 10 1 شرينا لو 2 فيه 3000 كيلوغرام بشحال ب 27 درهم الكيلوغرام. بالنسبه في نهار 13 في شهر واحد شرينا لو 3 فيه 4000 كيلوغرام بشحال ب28 كيلوغرام. في اللو في لو 27 1 شرينا لو 4 فيه 6000 كيلوغرام بشحال ب29 درهم الكيلوغرام. هادو هما لي زاشا هما لي زونطري. ندوزو بالنسبه لي فونت دو موا. شنو دوك لي برودوي اللي كنصابو كنبيعوهم. بالنسبه للبرودوي فيني بي 1 شحال بعنا 5810 ديال لي زونيتي بشحال 150 درهم لونيتي هو لو بري دو فونت. عندنا الكونتيتي وعندنا لو بري دو فونت. بالنسبه للبرودوي فيني بي 2 شحال صابنا 7000 اونيتي بشحال الثمن ديال لونيتي كل وحده كنبيعوها ب 220. هي الا بغينا نديرو الشيفر دافير هي نضربو الكونتيتي فوا لو بري ديال بي 1 ونزيدو عليه الكونتيتي فوا البري ديال بي 2 باش كنلقاو لو شيفر دافير جلوبال. عندنا l'information donnée par la comptabilité analytique d'exploitation. عندنا الطابلو ديال ريبارتيسيون. عندنا الطابلو دو ريبارتيسيون فيه لي زيليمون. كاين عندنا المونطون، عندنا لاديسيون، عندنا لونتروتيان، عندنا اتولي 1، عندنا اتولي 2، عندنا ديستريبيسيون. بالنسبه لي ريبارتيسيون بريمير عندنا المونطون الجلوبال عندنا هو 159580. كيفاش كتقسم كاين عندنا عندنا لاديسيون عندنا فيها 19580. عندنا لونتروتيان فيه 10000. عندنا لاتولي 1 فيه 40000. عندنا لاتولي 2 فيه 50000. عندنا ديستريبيسيون فيها 40000. عندنا هنايا عندنا لي زيليمون. عندنا لاديسيون، عندنا لونتروتيان. هادو هما لي زيليمون اللي نحيدو. عندنا لاديسيون مع لاديسيون خاصها تانولا، وعندنا لونتروتيان مع لونتروتيان خاصها تانولا. هنا عطينا الريبارتيسيون داكشي اللي غنلقاو هنا في لاديسيون غنقسموه هنايا. غنديرو هنا غنضربوه في جوج وغنقسموه على 10 نحطوه هنايا. غنضربوه في جوج ونقسموه على 10 ونحطوه في لاتولي 1. بالنسبه لاتولي 2 غنضربو في جوج ونقسموه على 10. بالنسبه للديستريبيسيون غنضربوه في 4 ونقسموه على 10. بالنسبه لونتروتيان داكشي اللي غنلقاو لونتروتيان مع لونتروتيان هنايا غنضربوه في 1 ونقسموه على 10. هنا غنضربوه في 3 وغنقسموه على 10. هنا غنضربوه في 4 ونقسموه على 10. هنا غنضربوه في 2 وغنقسموه على 10. بيان سور هنايا لي زونيتي دوفر غيعطيوهم لينا باش نقدروا نصاوبوا لو كو دونيتي دوفر. بالنسبه لا مان دوفر ديريكت عندنا لاتولي 1 باش نصاوبوا بي 1 في لاتولي 1 خاصنا 4500 ساعه. كل ساعه كدير ب 47 درهم للساعه. بالنسبه لاتولي 2 باش نصاوبوا
بي 2 في لاتولي 2 خاصنا 5988 ساعة، وكل ساعة كديري عندنا ب 40 درهم للساعة. بالنسبة لا برودكسيون دو موا، البرودوي فيني دي بي 1 شحال خاصنا نصاوبو 4000 اونيتي، وبالنسبة لو برودوي فيني بي 2 خاصنا نصاوبو 5000 اونيتي. هنا قالوا لنا aucun encours n'existe dans l'atelier 1 et l'atelier 2 à la fin du mois de janvier. يعني حتى شي حاجه ما بقات عندنا بقات عندنا من شهر 12 واللي غنخدموا بها في شهر واحد. يعني لي برودوي فيني ما بقاش عندنا شي حاجه لونكور، حيت الا بقات عندنا لونكور هي اول حاجه كنبداو بها. بالنسبه للكونسوماسيون ديال الماتيير بروميير، هنا شفنا لي زاشا ولا لي زونطري ديال ام 1 وديال ام 2. دابا غنشوفوا لي سورتي دائما يا اما كنسميوهم سورتي ولا كنسميوهم كونسوماسيون. عقلوا سورتي ولا كونسوماسيون. هنايا عندنا لا دات، عندنا سورتي ديال الماتيير ام 1 وعندنا سورتي ديال الماتيير ام 2. عندنا في لو 2 1 عندنا سورتي ديال الماتيير ديال ام 1 ديال 2910 اللي كونسومينا من ام 1. من ام 2 كونسومينا 5000 كيلو في نهار 9 في شهر واحد. في لا ماتيير ام 1 ما كونسومينا والو. بالنسبه لام 2 كونسومينا 3000 كيلوغرام. في لو 10 جونفي كونسومينا في لا ماتيير ام 1 كونسومينا 3000، بالنسبه لام 2 زيرو. في لو 12 كونسومينا زيرو في لا ماتيير ام 1، بالنسبه لام 2 كونسومينا 4000. بالنسبه في لو 15 كونسومينا 5000 كيلوغرام ديال ام 1، بالنسبه لام 2 زيرو. في لو 17 كونسومينا زيرو في ام 1، ولكن الام 2 كونسومينا منها 5000. بالنسبه في لو 23 جونفي كونسومينا لا ماتيير ام 1 كونسومينا 1000 كيلوغرام، بالنسبه لام 2 زيرو. في لو 28 1 كونسومينا لا ماتيير ام 1 زيرو، بالنسبه لام 2 كونسومينا 3000 كيلوغرام. قالوا لنا هنا اون يونيتي ديال بي 1 نيسيسيت 3 كيلوغرام ديال لا ماتيير ام 1. اون يونيتي ديال بي 2 نيسيسيت 4 كيلو ديال لا ماتيير M2. هنا نوتا بيني tous les sorties sont évaluées par la méthode du premier entrée premier sortie. هي الفيفو. اول حاجه كتدخل هي الاولى كتخرج. Travail à faire: présenter les fiches de stock de la matière première M1 ou M2, achever le tableau de répartition des charges indirectes, présenter les coûts de production des produits finis fabriqués, présenter les fiches de stock de produits finis, présenter les coûts de revient des produits finis, présenter les résultats analytiques des produits finis vendus. يعني غنخدموا فيها كاع c'est-à-dire الميثود كومبلي من A حتى Z، c'est-à-dire من الكو داشا ولا حتى الريزولتا اناليتيك. اول حاجه خاصنا نصاوبوا الفيش دو ستوك ديال الماتيير بروميير. هنا غنستعملوا الميثود ديال الفيفو. هنايا ديال الفيفو كما شفنا فاش كنا كنصاوبوا لانفونتير بيرمانون، كيكونوا عندنا واحد لاكاز فيها لي دات، كيكونوا عندنا لي زونطري، كيكونوا عندنا لي سورتي، وكيكون عندنا ستوك. بالنسبه نمشيو لام 1 نشوفوا ام 1 شنو هو ستوك انيسيال اللي كان عندنا. ها هما بالنسبه للام 1 اول ستوك كان عندنا بعدا قبل ما نشريو ولا نكونسومي كانت عندنا 6000 كيلو غرام. 6000 كيلو غرام شحال؟ ب 20 درهم للكيلوغرام. هذه هي اول حاجه غنبداو بها. بيان سور هنايا راه في لو بروميير سيتادير راه ما عندناش ني اونطري ني سورتي. باش نفيريفيو نمشيو هنايا ها هي ام 1 لو بروميير ما عندنا حتى شي اوبيراسيون، وبالنسبه لي سورتي ما عندنا حتى شي حاجه. دونك غيكون عندنا غير ستوك اللي كان عندنا انيسيال اللي هو 6000 كيلوغرام شحال؟ ب 20. دونك غنضربوا 6000 في 20 غتعطينا 120000. غنمشيو لو 2
لو 2 نمشيو بالنسبه لا ماتيير ام 1 ما عندنا حتى شي اشا في لو 1 في لو 1 وفي لو 2 ما عندنا حتى شي اشا. غنمشيو نشوفو بالنسبه للسورتي. السورتي عندنا 2910 دونك عندنا سورتي ديال 2910. منين غنخرجوا 2910 غنخرجوها من الستوك اللي كان عندنا انيسيال. كانت عندنا 6000 غنخرجوا منها 2910 غتبقى لينا 3090 بشحال بالبري ديال الستوك الاولاني اللي هو 20 غتبقى لينا 61800 لي مونطون جلوبال. غنزيدو نكملو بالنسبه لاشا في لو 4. في لو 4 شرينا 2000 كيلو بشحال ب 21. غنمشيو لو 4 شرينا 2000 كيلو بشحال ب 21 درهم هي غتعطينا 42000. بالنسبه للسورتي غنمشيو للسورتي. السورتي ما عندنا حتى شي حاجه، ما عندناش في لو 4 ما عندنا حتى شي حاجه. دونك هنايا كانت ديجا كان عندنا واحد ستوك فيه 3090 كيلوغرام ب 20 درهم وزدنا عليه 2000 كيلوغرام ب 21 درهم. دونك هنايا في الميثود ديال الفيفو كنخليو كل ستوك بالثمن ديالو ما كنخلطوهمش بجوج. دونك غيبقى عندنا الستوك الاولاني اللي هو 3090 كيلوغرام ب 20 درهم الكيلوغرام اللي هو 61800 وغيولي عندنا واحد الستوك واحد اخر اللي هو 2000 كيلوغرام ب 21 درهم اللي غتعطينا 42000. غنمشيو نشوفو لو 10. لو 10 نمشيو نشوفو لي زاشا لاشا ديال الماتيير بروميير. واش عندنا لو 10 ما عندنا حتى شي حاجه. ونشوفو لو 10 واش عندنا في لي سورتي. في لي سورتي عندنا 3000 كيلو دونك غنخرجوا 3000 كيلو. هي 3000 ولكن هنايا عندنا جوج ديال لي ستوك. عندنا ستوك الاولاني وعندنا ستوك الثاني. في الفيفو كنخرجوا دائما الستوك الاولاني اللي كان عندنا هو اللي غنخرجوا منه عاد الى تايبويزا لينا عاد ندوزو للثاني. دونك 3000 منين غنخرجوها 3000 غنخرجوها من 90. دونك 3090 الا نقصنا منها 3000 غتبقى لينا 90. هاد الستوك الاولاني الا خدينا منه 3000 غتبقى لينا 90 كيلو بشحال ب 20 غتعطينا 1800. بالنسبه للستوك الثاني ما قصناش دونك غيبقى هو 2000 كيلوغرام ب 21 غتعطينا 42. حتى لهنا مزيان. غنمشيو لو 11. غنمشيو نشوفوا واش كاينه شي حاجه عندنا في لاشا. لاشا في لو 11 عندنا 3000 كيلوغرام بشحال ب 22 ونشوفوا او ميم طون واش عندنا شي حاجه في السورتي. السورتي لا ما عندنا حتى شي حاجه، ما عندنا حتى شي حاجه. دونك عندنا غير لاشا ديال 3000 كيلوغرام ب 22 درهم اللي غتعطينا 66000. 66000 بالنسبه للسورتي عندنا زيرو. دونك غيوليو عندنا في الاخر غيوليو عندنا ثلاثه لي ستوك. عندنا واحد ستوك اللي هو 90 كيلوغرام ب 20 درهم اللي هو 1800. عندنا الستوك الثاني اللي هو 2000 كيلوغرام ب 21 درهم اللي هو غيعطينا 42000. وعندنا الستوك الاخراني اللي زدناه اللي هو اخر ستوك دخلنا هو 3000 كيلوغرام ب 22 درهم اللي غتعطينا 66000. هنا غيوليو عندنا ثلاثه لي ستوك. غنمشيو لو 15. لو 15 نمشيو نشوفوا واش عندنا شي حاجه في لاشا. لو 15 لاشا ما عندنا والو. غنشوفوا بالنسبه لو 15 في ام 1 عندنا 5000. عندنا 5000 اللي خاصنا نخرجوا. 5000 اول حاجه خاصنا نشوفوا 5000 كي غنخرجوها. 5000 منين غنخرجوها؟ عندنا 5000. اول حاجه غنحيدوا الستوك الاولاني. الستوك الاولاني هو 90 دونك 90 هو الاول غنهزو. ها هو 90 ها هي كملنا 90 غنهزوها اول ستوك غنيبويزيو وغنساليوه هو 90. دونك 5000 غنقصوا منها 90 شحال غتبقى لينا؟ غتبقى لينا 4910. غندوزو الستوك الثاني. الستوك الثاني شحال فيه 2000. 2000 ها هي خدينا 2000 حطيناها هنايا. غنقصوا هاد الستوك غنقصوا منه 2000. دونك حتى الستوك الاولاني تايبويزا سالا. الستوك الثاني تايبويزا سالا. غتبقى لنا ناقصه لينا 2910. 2910 غناخذوها من الستوك الثالث. الستوك الثالث شحال فيه 3000.
3000 غنقصوا منها 3000 غنقصوا منها 2910 غتبقى لينا 90. دونك الستوك الاخراني هذا اللي فيه 3000 غناخذوا منه 2910 اللي بقات ناقصانا، وفي الاخر غيبقى لنا واحد لو ستوك اللي هو 90. دونك الستوك الاول تيبويزا، 90 مشات مع 90 زيرو، 2000 مشات مع 2000 زيرو، وهنا 3000 نقصنا منها 2910 غتبقى لينا 90. دونك في الاخر كيبقى لينا كان ايبويزاو كاع لي ستوك سوف الستوك الاخراني اللي كتبقى لينا من 90 ما كنكونسوميوهاش. نمشيو لو 21. لو 21 نمشيو لاشا لو 21. لو 21 مع لو 21 عندنا لاشا ديال 4000 كيلوغرام. شحال شريناها؟ ب 20 درهم. لو 21 شرينا 4000 كيلوغرام ب 20 درهم اللي غتعطينا 80000. 80000 في الاخر شنو غنلقاو جوج ديال لي ستوك. ستوك اللي كنبقى لينا ديال 90 ب 22 اللي هو 1980، وغنزيدو عليه ستوك جديد اللي هو 4000 ب 20 درهم اللي غتعطينا 80000. دونك نمشيو دابا نشوفو بالنسبه هنايا بالنسبه للسورتي راه ما عندنا والو في لو 21. نمشيو لو 23. نمشيو لاشا لو 21. لو 21 لو 21 نمشيو دابا غنمشيو لو 23. لو 23 لو 23 ما عندنا والو في لاشا، ونشوفوا واش عندنا شي حاجه في السورتي. السورتي لو 23 عندنا 1000 كيلوغرام. 1000 كيلوغرام كي غنخرجوها؟ عندنا 1000 كيلوغرام، عندنا 1000 كيلوغرام وعندنا جوج ديال لي ستوك. عندنا الستوك الاولاني فيه 90 والستوك الثاني فيه 4000. اول حاجه غنخويو الستوك الاولاني، هذاك 90 اللي بقات لينا هي الاولى غنخرجوها. دونك هنا 90 غنحطو ناخذوها كامله 90 90، دونك غيبقى زيرو. دونك 1000 غنقصوا منها 90 غتبقى 910. 910 ملي غناخذوها؟ 910 غناخذوها من 4000. 4000 غنقصوا منها 910 شحال تعطينا؟ 3090. دونك الستوك الاولاني ها هو تيبويزا، هذا مشى مع 90 دونك زيرو، و 3000 الا نقصنا منها 910 غتبقى لينا 3090 بيان سور بلو بري ديال 20 اللي غتعطينا 61800. غنمشيو نشوفوا لو 25. لو 25 لو 25 شرينا 1000 كيلوغرام بشحال؟ ب 24. ونشوفوا واش عندنا شي حاجه في السورتي. في لو 25 ما عندنا والو، دونك عندنا غير الاشا ديال 1000 كيلوغرام ب 24 اللي غتعطينا 24000. بالنسبه للسورتي ما عندناش، دونك هنا في الاخر غيوليو عندنا جوج ديال لي ستوك. ستوك الاخراني اللي خدمنا به اللي هو 3090 ب 20 درهم اللي عطينا 61800، وزدنا عليه ستوك جديد اللي هو 1000 كيلوغرام بشحال؟ ب 24 درهم اللي غتعطينا 24000. دونك في الاخر هنا هذا هو ستوك الاخراني. باش نشوفوا واش داكشي اللي خدمنا به واش جوست ولا لا. هنا كنديروا توتال ديال كاع لي زونطري. لي زونطري كنجمعوهم. عندنا 2000 زدنا عليها 3000 هي 5000، زدنا عليها 4000 هي 9000، زدنا عليها 1000 هي 10000. بيان سور هنايا كنجمعوا لي طوطو كاملهم غنلقاو 212000. بالنسبه لي سورتي عندنا 2910 زدنا عليها 3000، زدنا عليها 5000، زدنا عليها 1000 غتعطينا 11910. باش نشوفوا واش الستوك اللي عندنا جوست ولا لا كيفاش كنحسبوا. عندنا ستوك انيسيال فيه 6000 كيلوغرام ياك، زدنا عليه شحال؟ زدنا عليه 10000 هي غيولي عندنا، يعني كان عندنا في الستوك ديجا كانت عندنا 6000 كيلو غرام، وفي شهر واحد يعني شرينا بزاف ديال لي زاشا المجموع ديالهم هو 10000. دونك الا جمعنا 6000 مع 10000 غتعطينا 16000. شحال كونسومينا ولا شحال درنا من سورتي؟ درنا 11910. غنقصوها من 11910
دونك غيبقى لينا ستوك ديال 4090. ها هو المجموع، هو هذا اللي كنلاحظوه هنايا. المجموع هو 4090، ولكن راه كاين واحد ستوك اللي فيه 3090 ب 20 درهم، وكاين واحد ستوك اللي فيه 1000 درهم، اللي فيه 1000 كيلو ب 24 درهم. كل ستوك كنخليه بوحدو. غير هنا المجموع كنشوفوه بان راه داكشي اللي كان عندنا ستوك زدنا عليه لونطري، ولا نقصنا منه السورتي كيبقى لينا ستوك فينا. هنا سالينا درنا l'inventaire permanent en utilisant la méthode ديال الفيفو ديال la matière M1. دابا ندوزو la matière M2. غنمشيو للستوك انيسيال. ستوك انيسيال شحال عندنا؟ ستوك انيسيال عندنا بالنسبه للام 2 عندنا ستوك انيسيال عندنا 8000 بشحال؟ ب 25. دونك هو الاول غنمشيو هنا للحطه. بيان سور هنا ردوا البال بان في لو 1 راه ما درنا حتى شي اشا ولا ما درنا حتى شي كونسوماسيون. غنمشيو للام 1 نمشيو لونطري نشوفوا واش كاين عندنا شي حاجه في لو 1. ها هي ام 2. لو بروميير ما عندنا حتى شي حاجه في لاشا. غنمشيو نشوفوا سورتي لو بروميير تاع شي حاجه. دونك غيكون عندنا غير ستوك انيسيال اللي هو 8000 كيلو بشحال؟ ب 25 درهم. الا ضربنا 8000 في 25 غتعطينا 200000. غنشوفوا هنايا في سورتي في لو 2 عندنا غير سورتي وحده. في لاشا ما عندنا والو. لاشا هو ما عندنا والو. لاشا ما عندنا حتى شي حاجه في لو 2. غنمشيو سورتي في لو 2 عندنا 5000 كيلوغرام. هنايا كانت عندنا 8000. غنخرجوا منها 5000 غتبقى لنا 3000 ب 25 درهم اللي غتعطينا 75000 درهم. عندنا لو 3 عندنا اشا ديال 2000 كيلو بشحال؟ ب 26. منين جبناها؟ خديناها من لي زانفورماسيون اللي عندنا 2000 بشحال؟ ب 26 درهم. ونشوفوا السورتي واش عندنا شي حاجه في لو 3. ما عندنا والو. ما عندنا حتى شي حاجه. دونك بقات لينا اخر حاجه كنبقى لينا في ستوك 3000. غنخرجوا منها 2000. شحال تبقى لينا؟ كانت عندنا 3000 وزدنا عليها 2000. دونك غيوليو عندنا جوج ديال لي ستوك. واحد ستوك ديال 3000 شريناه ب 25 اللي غتعطينا 75000، وستوك جديد اللي زدنا شرينا ديال 2000 كيلو شريناه ب 26 درهم اللي غتعطينا 52000. بالنسبه ندوزو لو 9. لو 9 نشوفوا واش عندنا شي حاجه في لاشا. لو 9 ما عندنا حتى شي حاجه في لاشا. ونشوفوا السورتي واش عندنا شي حاجه. السورتي عندنا 3000. عندنا جوج ديال لي ستوك. عندنا 3000 وعندنا 2000. دونك غنمشيو للستوك الاولاني هو الاول كناخذو منه. دونك 3000 من 3000 غيبقى لينا زيرو. وتبقى لينا دونك ستوك الثاني اللي ما غنقيسوش غتبقى لينا 2000 كيلوغرام بشحال؟ ب 26 اللي غتعطينا المجموع اللي غتعطينا 52000. غنمشيو لو 10. نمشيو نشوفوا لاشا واش عندنا شي حاجه في لو 10. لو 10 عندنا لاشا ديال 3000 كيلوغرام بشحال؟ ب 27 درهم. غنمشيو سورتي في لو 10 واش عندنا شي حاجه. لو 10 لا ما عندنا والو، عندنا زيرو. دونك هنا كانت عندنا 2000 زدنا عليها 3000 غيوليو عندنا جوج ديال لي ستوك. واحد ستوك ديال 2000 كيلوغرام بشحال؟ ب 26 درهم اللي غتعطينا 52000، وزدنا عليه واحد ستوك جديد اللي هو 3000 ب 27 درهم اللي غتعطينا 81000 درهم. غنمشيو لو 12 نشوفوا واش عندنا شي حاجه في لاشا. واش عندنا شي حاجه في لو 12. لو 12 ما عندنا حتى شي حاجه في لاشا. غنشوفوا سورتي واش عندنا. لو 12 عندنا 4000 كيلوغرام. دونك 4000 عندنا جوج ديال لي ستوك. عندنا ستوك ديال فيه 2000 وستوك فيه 3000 وحنا خاصنا نخرجوا منهم 4000. دونك اول حاجه غنيبويزيو الستوك الاولاني.
هذا الستوك هو الاولاني غنخرجو. عندنا 4000 غنخرجوا منها 2000، ها هي خرجناها. شحال تبقى لينا؟ غتبقى لينا 2000. 2000 منين غناخذوها؟ ناخذوها منها 3000. دونك 3000 الا خدا منها 2000 غتبقى لينا 1000. دونك الستوك الاول غيتابويزا 2000 نقصناها من 2000 دونك زيرو، غيبقى لينا 3000. 3000 الا نقصنا منها 2000 غيبقى لينا 1000. دونك 1000 غتبقى لينا بالبري ديال 27 درهم اللي غتعطينا 27000 درهم. نمشيو نشوفوا لو 13 واش عندنا شي حاجه في لونطري. غنمشيو لونطري واش عندنا شي حاجه. لونطري عندنا لو 13 عندنا 4000 كيلوغرام بشحال؟ 28 درهم. ونمشيو نشوفوا واش عندنا شي حاجه في السورتي. لو 13 لا ما عندنا والو. دونك عندنا اوبيراسيون ديال لاشا. شرينا 4000 كيلو بشحال شريناهم؟ 28 غتعطينا 112000. بالنسبه للسورتي ما كاينش عندنا، دونك غيوليو عندنا جوج ديال لي ستوك. كتبقات لينا ستوك اللي فيه 1000 كيلوغرام ب 27 درهم، وزدنا عليه ستوك ديال 4000 ب 28. دونك غيوليو عندنا جوج ديال لي ستوك كل واحد بالثمن. غنمشيو نشوفوا سورتي فاش لو 17 واش عندنا شي حاجه في لاشا ولا شي حاجه عندنا في سورتي. لو 17 ما عندنا والو في لاشا. نشوفوا السورتي واش عندنا شي حاجه. لو 17 عندنا 5000 كيلو اللي غنخرجوا. دونك غنخرجوا عندنا 5000 غنخرجوا منها 5000. دونك 1000 غنخرجوها من 1000. 5000 الا نقصنا منها 1000 غتبقى لينا 4000. غندوزو السوق الثاني اللي فيه 4000 الا نقصنا من 4000 دونك زيرو. دونك 1000 مشات مع 1000 غيبقى زيرو، 4000 مع 4000. دونك داكشي اللي كنبقى علينا في السوق خرجناه دازو الكل. دونك كل عندنا خوينا السوق. لو 27 اوبليجي خاصنا نشريو الماتيير ام 2. غنشوفوا شحال خدينا 6000 لاشا. عندنا لو 27 عندنا لاشا ديال 6000 كيلوغرام شحال؟ 29 درهم. نشوفوا واش عندنا في لو 27 عندنا شي حاجه في السورتي. لا ما عندناش حتى شي حاجه في السورتي. دونك عندنا في لونطري عندنا 6000 بشحال؟ 29 غتعطينا 174000. السورتي ما عندنا حتى شي حاجه. دونك غيبقى عندنا ستوك كان عندنا زيرو، زدنا عليه 6000 غتبقى لينا 6000. شحال البري ديال 29 غتعطينا 174. نمشيو لو 28 نشوفوا واش شي حاجه عندنا في لونطري. في لو 28 ما عندنا حتى شي حاجه. ونشوفوا فلاشا ونشوفوا في الفونت ونشوفوا في السورتي. في لو 28 عندنا 3000 كيلوغرام. دونك كان بقات عندنا ستوك، اخر ستوك حسبنا خدمنا به عندنا 6000 وغنخرجوا منه 3000. دونك غتبقى لنا 3000. هنا 3000 شحال البري ديال 29 اللي غيعطينا المجموع ديال 87000. نشوفوا الميثود، نفس الميثود واش عندنا صحيحه ولا لا. شحال كانت عندنا هنايا؟ كنجمعوا التوتال ديالهم كاملهم. عندنا 2000 زائد 3000 هي 5000 زائد 4000 غتعطينا هي 9000. غنزيدوا عليها 6000 هي 15000. هنا كنجمعوا 52000 مع 81000 مع 112000 مع 174000 غتعطينا 419000. نفس الشيء بالنسبه لي سورتي. عندنا 5000 زدنا عليها 3000 نزيدوا عليها 4000 نزيدوا عليها 5000 نزيدوا عليها 3000 غتعطينا هي 20000. بشحال لو بري؟ هنا الا جمعنا لي مونطون 125000 وزدنا عليها 75000 زدنا عليها 52000 زدنا عليها 54000 زدنا عليها 27000 زدنا عليها 112000 زدنا عليها 87000 غتعطينا 532000. نشوفوا واش الميثود ديالنا صحيحه. شحال كان عندنا في ستوك انيسيال؟ كان عندنا 8000. شحال زدنا شرينا بزاف ديال لي زاشا، المجموع ديالهم هي 15000. عندنا 23000. شحال خرجنا منها 20000. شحال تبقى لينا؟ عندنا 8000 زيدوا عليها 15000 غتعطينا 23000. غنقصوا منها 20000 غتبقى لينا 3000. دونك داكشي صحيح، داكشي
كان عندنا ستوك انيسيال زدنا عليه واحد لي زونطري وخرجنا منه واحد لي سورتي ولي كونسوماسيون كيبقى لينا واحد ستوك. دونك صابنا الفيش دو ستوك ديال ام 1 وديال ام 2. هادو هو الكيسيون الاولى. ندوزو الكيسيون الثاني قال لك اشيفي لو طابلو دي ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. نمشيو نكملو الطابلو ديال ريبارتيسيون. عندنا هنايا عندنا لاديسيون وعندنا لونتروتيان. خاصنا نإليمينيو لاديسيون ولونتروتيان. كنمشيو لاديسيون مع لاديسيون. اشنو عندنا؟ ا كتساوي 19580 زائد 0.1 مناش من او، حيت هنايا غنشوفو نرجعو للبورسونتاج. عندنا هنايا عندنا ا كتساوي 19580 زائد 1 مقسوم على 10 غتعطينا هي 0.1 مضروبه فاش مناش من او. وبالنسبه لونتروتيان، لونتروتيان اش كتساوي؟ كتساوي لنا 10000 زائد 2 مقسوم على 10 غتعطينا هي 0.2 كنقسموه غنضربوه فاش مناش من لاديسيون. هنا كنحلوا النظام. هذه كتساوي هذه زائد 10 مناش من لونتروتيان، وهذه كتساوي 10 زائد 2 على 10 مناش من لادمينستراسيون. هذه النظمه كنحلوها شحال من مره كنخدموا لي طابلو ديال ريبارتيسيون. دونك هذه النظمه عندنا ا كتساوي 19580 زائد 0.1 هي 1 على 10 مناش من او، وعندنا او كتساوي هي 10000 زائد 0.2 مناش من ا. دائما كنقلبوهم سيتادير ريسيبروك تبادلي. عندنا ا كتساوي هنايا يا اما كنعوضوا بوحده، دونك هنا غنختاروا الاولى ا ونعوضوا او بالقيمه ديالها. هي عندنا 19580 زائد 0.1 مناش من او كتساوي لنا هي 10 زائد 0.2 من ا. دونك كتساوي لنا هي 19580 زائد 0.1 الا ضربناه في 10000 غتعطينا 1000، و 0.1 الا ضربناه في 0.2 غتعطينا 0.02 ا. دونك كيولي عندنا هنايا الا زدناه 19580 زدنا عليه 1000 غتعطينا 20580. بيان سور هنايا عندنا زائد 0.02 عندنا الا غنديو هاد 0.02 ل الجهه الاخرى غتولي عندنا بالموان. هي غتولي عندنا ا ناقص 0.02 ا كتساوي لنا 20580. دونك 1 ناقص 0.02 غتعطينا 0.98 ا كتساوي لنا 20580. ا كتساوي لنا 20580 مقسومه على 0.98 اللي غتعطينا ا كنلقاو القيمه ديالها هي 21000. الا لقينا ا القيمه ديالها دونك غنعوضوا في او. عندنا او كتساوي عندنا 10 زائد 0.2 مناش من 21000 هي اللي لقينا دابا. هي غتعطينا 10000 0.2 الا ضربناها في 21000 غتعطينا 4200. 10000 الا زدنا عليها 4200 غتعطينا 14200. هنا كنمشيو عندنا لاديسيون مع لاديسيون كنعوضوا القيمه ديالها كنحطوها بالموان ناقص 21000. هنا زومي لكم باش تبان لكم. لقينا القيمه ديالها هي 14200. دونك كنمشيو لونتروتيان مع لونتروتيان. ها لونتروتيان مع لونتروتيان كنحطو ناقص 14.20. هنا بيان سور راه عندنا دوك الكسور اللي عطاونا بالنسبه لونتروتيان عندنا 2 مقسوم على 10. هنايا 2 مقسوم على 10 2 مقسوم على 10 وهنا 4 مقسومه على 10. هنايا بحال ها ما حطينا هنا
2 على 10 2 على 10 2 على 10 وهنا 4 على 10. المهم المجموع ديالو خاصو يكون كيساوي لنا 1 ولا 100. دائما جمعوا التوتال كنلقاو بانه يا اما كيساوي لنا 1 ولا 100. الا بيان سور الا كان اون بورسونتاج راه خاصو نلقاو 100%، والا كان الكاسر خاصنا نلقاو 1 على 1. بالنسبه لونتروتيان كيفاش حسبناها؟ عطاونا نفس عطاونا الكسور حتى هما، سيتادير النسب. عطاونا 1 مقسوم على 10 في لاديسيون، عطاونا 3 على 10 4 على 10 2 على 10. هي حطينا هنايا 1 على 10 غتعطينا 14420. هنايا غتعطينا 4260. هنا 5680 وهنا 2840. بيان سور هنايا الريبارتيسيون سيكوندير خاصو يبقى لينا في لاديسيون نلقاو زيرو، في لونتروتيان زيرو. عندنا 19580 الا نقصنا منها 21000 و 21000 وزدنا عليها 1420 غتبقى لينا زيرو. بالنسبه لونتروتيان عندنا 10000 الا زدنا عليها 14 عندنا 10000 الا زدنا عليها 4200 غتعطينا 14200. الا نقص لها من 14200 غيبقى لي عندنا زيرو. هنا بالنسبه عندنا لاتوليي عندنا 40000 زدنا عليه 4200 زدنا عليه 4260 غتعطينا 48680. هنا عندنا لاتوليي 2 عندنا 50000 غنزيدوا عليها 4200 غنزيدوا عليها 5680 غتعطينا 59880. بالنسبه للديستريبيسيون عندنا 40000 غنزيدوا عليها 8400 غنزيدوا عليها 2840 غيعطينا مجموع ديال 51200. بالنسبه لي زونيتي دوفر هنايا عطاونا في لاتولي 1 عطاونا 100 درهم ديال المونطون بروميير اوتيليزي. بالنسبه لاتولي 2 عندنا 1 اور ديال المان دوفر ديريكت. بالنسبه للديستريبيسيون عندنا ان برودوي فيني فوندو. نمشيو للنومبر دونيتي دوفر ديريكت. عندنا هنايا نمشيو للطابلو ديال لا ماتيير ديال قلنا بان بي 1 كنصابوه في لاتولي 1 وكنصابوه كنحتاجو فيه الام 1. هنا قال لنا لا ماتيير بروميير اوتيليزي. غنمشيو للام 1 الفيش ديال ستوك اللي صابنا هنايا وكنمشيو لي سورتي ولا الكونسوماسيون. هنا التوتال ديال المونطون اللي كونسومينا شحال عندنا؟ عندنا 246200 ولكن قالوا لنا هنا 100 درهم، يعني غنقسموا على 100 غتعطينا 2462. هي النومبر ديال لونيتي دوفر، حيت قالوا لنا 100 درهم ديال المونطون بروميير ماتيير اوتيليزي. غندوزو l'atelier 2. L'atelier 2 قال لنا 1 heure ديال المان دوفر ديريكت. غنمشيو للمان دوفر ديريكت ونشوفوا شحال النومبر ديال لور ديال في l'atelier بيان سور في l'atelier 2. ها هما عطاونا هنايا في l'atelier 2 عندنا باش نصابوا دوك لي برودوي خاصنا 5988 ساعه. هذا هما اللي غنحطوه هنايا في nombre d'unités d'œuvre. غتبقى لينا اخر حاجه هما distribution. عندنا ان برودوي فيني فوندو. غنمشيو نشوفوا لي برودوي. بالنسبه لي فونت الفونت ديال البرودوي فيني بي 1 عندنا شحال؟ عندنا 5000
5810 5810 هذا ديال بي 1. نزيدو عليه بي 2 شحال عندنا 7000. دونك الا جمعنا 5810 وزدنا عليها 7000 غتعطينا 12810. هذا هو النومبر ديال ليميتي دوف اللي غنستعملو في الديستريبيسيون. ها هي داكشي اللي لقينا هنايا هو 12810. دابا اشنو غنديرو؟ غنقبطو هاد لي مونطون ديال ريبارتيسيون سكوندير التوتال ديالهم غنقسموه على النومبر دونيتي دوفر باش يعطينا لو كو دونيتي دوفر. عندنا بالنسبه لاتولي بالنسبه لاتولي 1 عندنا التوتال ديال ريبارتيسيون سكوندير عندنا 48460 غنقسموه على 2462 غتعطينا 19 درهم فاصله 68. هذا هو اللي غنحطو في النومبر ديال لونيتي دو. ندوزو لاتوليي 2 عندنا التوتال ديال ريبارتيسيون. وي الكميه اللي تحت 48460 ديال من هذيك هي اللي استعملنا باش قسمنا باش لقينا 2462. داكور. هي اللي مشينا للفيش دو ستوك. الفيش دو ستوك ها هي الفيش دو ستوك ها هي لقينا هنايا 2000 لقينا 246200 ولكن قالوا لنا 100 درهم. دونك غنقبطوا هذا المونطون غنقسموه على 100 اللي غتعطينا 2462. ها هي راه قالوا لنا 110 غرام ديال المونطون ديال بروميير ماتيير يوتيليزي. صافي. هنايا عندنا بالنسبه للاتوليي 2 عندنا توتال ديال ريبارتيسيون سكوندير لقينا 59880 غنقسموه على النومبر ديال لونيتي دوفر اللي لقينا 5988 غتعطينا 10. هنا في لاتوليي 2 غنمشيو نشوفوا الديستريبيسيون توتال شحال لقينا. التوتال ديال ريبارتيسيون سكوندير لقينا 51240 غنقسموه على 12810 غتعطينا 4. هاد اللي جيني هادو اللي لقينا دابا لاتوليي 1 ولاتوليي 2 والديستريبيسيون كل وحده فين غنحتاجوها. هادو هما لي شارج انديريكت. علاش؟ حيت كيتسمى هذا الطابلو ديال ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت. هادو هما اللي غنحتاجو باش نصاوبو يا اما غنحتاجوهم في الكو دو برودكسيون ولا في الكو دو روفيان. دابا كملنا طابلو ديال ريبارتيسيون غنمشيو نشوفو الكيسيون troisième question. دابا صابنا الفيش دو ستوك ديال لا بروميير ماتيير ديال M1 وديال M2 وصاب كملنا طابلو ديال لا ريبارتيسيون ديال لي شارج ديريكت. قال لك بريزونتي لي كو دو برودكسيون دي برودوي فيني فابريكي. نمشيو نشوفو الكو دو برودكسيون. هنايا دائما كيكون عندنا كنديرو طابلو كيكونوا هنايا عندنا جوج ديال لي برودوي عندنا بي 1 وعندنا بي 2. هنا كيكون عندنا الكونتيتي لو بري يونيتير مونطون كونتيتي بري يونيتير مونطون. اول حاجه كيفاش كتبقى الا قريتو في لينونسي ولقيتو لونكور هو الاول كنبداو به. علاش؟ حيت لونكور هي شي حاجه بقات لينا من الشهر اللي فات. اول حاجه كنبداو بلونكور هو الاول كنبداو. هنايا قالوا لنا راه في لاتوليي 1 هو اللي كنصاوبوا فيه بي 1 وكنستعملوا فيه لا ماتيير M1. راه قالوا لنا راه كاين هنا واحد لونكور ديال ها هو ان لونكور دون لاتوليي 1 ديال 1740 هو الاولاني غنبداو به في لاتوليي 1 حيت بي 1 كنصاوبوها في لاتوليي 1 وكنستعملوا فيها لا ماتيير M1. لونكور هو الاول كنبداو فيه كنحطوه هنايا. هنا عطاونا بيان سور عطاونا المونطون غلوبال كنحطوه المونطون غلوبال. غنمشيو للكونسوماسيون. الكونسوماسيون كنمشيو للطابلو اللي خدمنا فيه ديال الفيش دو
ستوك الكونسوماسيون هما لي زاشا اللي شرينا. هنايا ام 1 في درنا بزاف ديال لي سورتي المونطون المجموع المجموع ديال الكونتيتي هي 119 هي 11910 بالنسبه للشهر كامل داكشي اللي استعملنا شحال من كيلو. وبيان سور هنا لو بري جلوبال 246200. الا بغينا نلقاو لو بري يونيتير كنقبطوا 246200 غنقسموها على 11910 غتعطينا 20.67. دونك الكونسوماسيون كنمشيو كناخذوها من الفيش دو ستوك، ها هي حطيناها. غنمشيو لا مان دوفر ديريكت. لا مان دوفر ديريكت غنشوفوا في لاتولي 1 شحال خاصنا من ساعه. لاتولي 1 خاصنا نزومي لكم باش تشوفوا، خاصنا 4500 ساعه. بشحال كل ساعه كديري عندنا 47 درهم. دونك غنمشيو نحطو في المان دوفر، نحطو داكشي تال كاين 4500 ساعه ب 47 درهم. 47 درهم الا ضربنا 5400 4500 ضربناها في 47 غتعطينا 211.500. هنايا بالنسبه كاين عندنا في لاتولي 1 كاينين عندنا واحد لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت راه هما دابا اللي لقينا هما هاد. شحال لقينا؟ عندنا المونطون، عندنا لو نومبر يونيتي كنحطوه في الكونتيتي، عندنا 200 و 2462 غنحطوها في الكونتيتي. وبالنسبه لو كو دونيتي غنحطوه هو في لو بري يونيتير. غنزومي لكم باش تشوفوا. هنا عندنا في لاتولي 1 عندنا واحد لي شارج انديريكت اللي غنزيدوهم. شحال عندنا في الكونتيتي؟ عندنا 2462 وعندنا في البري يونيتير عندنا 19.68 هما اللي غنحطو هنايا. ها هما 2462 غنضربوها في 19.68 غتعطينا 48640. بيان سور هنايا الكود برودكسيون نمشيو نشوفوا الكود برودكسيون. دائما ردوا البال نشوفوا الكود برودكسيون واش غيبقى هو ديال الماتيير ولا غيتبدل. البرودكسيون ها هي عطاونا البرودوي فيني. برودوي فيني شحال غنصاوبو 4000. دونك هو اللي غنحطو في الكود برودكسيون. في الكونتيتي غنحطو 4000. ها هي 4000. بيان سور هنايا غنجمعوا عندنا 1740 الا زدنا عليها 246200 نزيدوا عليها 211500 نزيدوا عليها 48460 غيعطيونا المجموع ديال 507900. باش نلقاو لو بري يونيتير غنقبطوا 507900 غنقسموها على 4000. غتعطينا 126 درهم فاصله 975. هذا بالنسبه سيتادير الكود برودكسيون يلا ديال بي 1. غندوزو دابا البي 2. البي 2 ما فيهش لونكور ولكن الكونسوماسيون غنمشيو نشوفوا الطابلو ديال الكونسوماسيون. ها هو عندنا الفيش دو ستوك ديال ام 2. ها الكونسوماسيون شحال كونسومينا 20000 كيلو والمونطون جلوبال هي شحال؟ هو 532000. دونك غنحطوا اول حاجه غنمشيو للكونسوماسيون كناخذوهم هما لي سورتي. هما حطيناهم هنايا. بيان سور هنايا باش نلقاو لو بري يونيتير عندنا المونطون جلوبال اللي هو 532000 غنقسموها على 20000 غتعطينا 26.6. غنمشيو نشوفوا المان دوفر شحال خاصنا من ساعه. لا مان دوفر ها هي عندنا
ما عرفتش كتبان لكم، انا نزومي لكم. في لاتولي 2 خاصنا 5988 ساعه بشحال لو بري ب 40. دونك كناخذوا الكونتيتي فوا لو بري كنحطوها تال كيل، كنحطوها في المان دوفر ديريكت. ها هي حطيناها هنايا. دابا لقينا لا ماتيير بروميير وحسبنا لا مان دوفر ديريكت. اشنو كيبقى لينا؟ كيبقاو لينا لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت كنمشيو كنجيبوهم من الطابلو اللي حدا صاوبنا. ها هي لاتولي 2. شنو عندنا؟ عندنا شحال النومبر ديال لونيتي دوفر؟ عندنا 5988 غنحطوها في الكونتيتي. وعندنا لو كو يونيتي دوفر عندنا 10 غنحطوها في لو بري يونيتير. عندنا 5988 غنحطوها في الكونتيتي، وعندنا 10 غنحطوها في لو بري يونيتير. ها هي 5988 حطينا في الكونتيتي، لو بري يونيتير 10. دونك هذه فوا هذه غتعطينا 59880. الا لاحظتوا هنايا هاد المجموع راه هو الطابلو ديال الريبارتي، هو التوتال ديال الريبارتيسيون. ها هنايا كاينه 59880 راه هو هذاك المجموع ديالهم. حيت هنايا كان هذه كنقسموها على هذه باش كنعطينا هذه، وعاوتاني هذه كنضربوها في هذه كتعطينا هذه، بحال التبادلي داك الشيء. هنايا في لاتولي ام قبيله لقينا 48460 راه هو داك المجموع اللي غنلقاو في لي شارج اندير. ها هو راه هو هذا. كتقبط هذه كتقسمها على هذه باش كتعطيك هذه، ولا هذه كتضربها في هذه باش كتعطيك هذه. دونك حنا داكشي اللي عندنا في الطابلو ديال الريبارتيسيون هو اللي كنخدموا به. علاش؟ حيت الطابلو ديال الريبارتيسيون هو اللي كيكونوا فيه لي شارج اندير. هنايا نمشيو نشوفوا لو كود برودكسيون، شحال غصاوبنا في شهر واحد، شحال صاوبنا ديال لي برودوي. بالنسبه للبرودوي فيني بي 2 5000 يونيتي هما اللي غيكون عندنا في الكونتيتي برودوي. عندنا 5000 الا غنحطو بيان سور. ها هي حطينا 5000. هنايا عندنا غنجمعوا التوتال. عندنا 532000 نزيدوا عليها 239520 غنزيدوا عليها 59880 غيعطينا المجموع اللي هو 831400. باش نلقاو لو بري يونيتير غنقسموه على 5000. صبرني خدامه مريا نشوف نقص ليها. ايوا هنا عندنا 8000 عندنا 831400 غنقسموها على 5000 غتعطينا لو بري يونيتير اللي هو 166.28. دابا صابنا لو كو دو برودكسيون. دابا خاصنا نصابو الفيش ديال بي 1 وديال بي 2، كل واحد غنصابوه بوحدو. بالنسبه للبي 1، البي 1 كان عندنا في ستوك انيسيال، كان عندنا 2000 كيلوغرام ستوك انيسيال. بالنسبه للبي 1 عندنا 2000 يونيتي. 2000 يونيتي بشحال؟ 120 درهم. هذا هو اللي كان عندنا في ستوك انيسيال. دونك كانت عندنا 2000 يونيتي بشحال؟ 120 درهم اليونيتي غتعطينا 240000. زدنا عليها لونطري. لونطري منين غنجيبوها؟ غنجيبوها من الطابلو ديال الكود برودكسيون ديال البي 1. كنهزو تال كيل. شحال صاوبنا؟ 4000 بشحال لو بري يونيتير 126.975. المونطون جلوبال هو 507900. بيان سور هنايا خاصنا نشوفوا غيوليو عندنا كانت عندنا ستوك كانت عندنا 2000 يونيتي، زدنا عليها 4000، هي غيوليو عندنا ستوك جوج ديال لي ستوك. دائما كما كنخدموا في لي زاشا كما كنخدموا في
في لي برودوي دائما كنخدموا بالميثود ديال الفيفو، دائما كنخدموا بالميثود ديال الفيفو. دونك هنا عندنا جوج ديال لي ستوك، عندنا واحد ستوك اللي هو ديال 2000 اونيتي بشحال ب 120 درهم، وواحد ستوك ديال 4000 اونيتي بشحال 126 درهم. غنشوفوا السورتي شحال خرجنا ديال لي فونت ديال بي 1 بالنسبه لي فونت عندنا ديال نزومي لكم. عندنا بي 1 عندنا شحال غنبيعوا 5810 ديال لي زونيتي، 5810 ديال لي زونيتي. دونك غنخرجوا 5810، ولكن عندنا جوج ديال لي ستوك، عندنا 5810. قلنا كان ايبويزيو دائما كنمشيو للستوك الاولاني. الستوك الاولاني شحال فيه 2000، غنقصوا 5810 غنقصوا منها 2000، شحال غتبقى لينا 3810. 3810 ملي غناخذوها من الستوك الثاني اللي هو 4000. دونك 4000 غنقصوا منها 3810 شحال تبقى لينا 120 190. هنايا 2000 ناقص 2000 دونك زيرو، كيتيبويزا الستوك. الستوك الثاني شحال فيه 4000 اونيتي، غناخذوا منها 3810 باش نكملوا 5810. دونك شحال غيبقى لينا في الاخر؟ غتبقى لينا 190 في ستوك فينال. هنا الا بغينا نتاكدوا عاوتاني، هنايا في لونطري عندنا توتال عندنا هي 4000. هنايا الا جمعنا 2000 مع 3810 تعطينا 5810. وعندنا ديجا كان عندنا ستوك انيسيال. الا بغينا نشوفوا واش داكشي صحيح ولا لا، كان عندنا ستوك انيسيال كانت عندنا 2000، زدنا شرينا عليها 4000، شحال كتعطينا 6000. شحال غنبيعوا منها؟ كانت عندنا ديجا في ستوك كانت عندنا 2000 اونيتي، زدنا صاوبنا عليها 4000 اونيتي ولات عندنا 6000 اونيتي. شحال غنبيعوا منها؟ غنبيعوا منها 5810. 5810 تبقى لينا ستوك، هو ستوك الفينال اللي بقات لينا فيه 190. دابا صاوبنا الفيش دو ستوك ديال بي 1. نفس الحاجه غنديروا بالنسبه للبي 2. البي 2 كان عندنا ستوك انيسيال كانت عندنا 3000 اونيتي بشحال 208 درهم فاصله 20. هادشي راه كاين في لينونس. ستوك ديال بي 1 بي 2 ها هو ستوك ديال بي 2 عندنا 3000 اونيتي بشحال 208.2. هذا هو ستوك انيسيال ديال لي برودوي فيني. ستوك انيسيال ديال لي برودوي فيني. شنو زدنا صاوبنا؟ كانت عندنا ديجا 3000 ديال لي زونيتي واجدين، وزدنا صاوبنا عليهم 5000 منين غنجيبوها؟ من هذا الطابلو ديال الكود برودكسيون. كود برودكسيون شحال صاوبنا 5000 اونيتي بشحال لو بري ديال 166.28. المونطون جلوبال هو 831,400. كانت عندنا ديجا 3000 زدنا عليها 5000، دونك غيوليو عندنا جوج ديال لي ستوك. غتولي عندنا ستوك فيه 3000 اللي ب 208 درهم فاصله 20، وعندنا ستوك ديال 5000 اللي ب 166.28. غنشوفوا شحال غنبيعوا من هاد بي 2. بي 2 غنمشيو لي فونت ديال بي 2 شحال غنخرجوا. بي 2 نمشيو لي فونت. لي فونت ديال بي 2 هو 7000. كانوا عندنا جوج ديال لي ستوك. الستوك الاولاني فيه 3000 والستوك الثاني فيه 5000. غنخرجوا منهم 7000. دونك غنخرجوا 7000. كي غنديروا نخرجوها؟ عندنا 7000. غنمشيو للستوك الاولاني. الستوك الاولاني هو 3000.
غنحيدوه هو الاول لو بروميير اونطري بروميير سورتي هو الاول غنخرجو غتبقى لينا 4000 4000 منين غناخدوها 5000 5000 5000 الا خرجنا منها 4000 شحال غتبقى لينا 1000 هي اللي غيبقى لينا دونك 3000 مع 3000 غيولي زيرو 5000 الا نقصنا منها 4000 شحال غتبقى لينا 1000 نفس الميثود كانت عندنا 3000 نشوفوا نفيريفيو دائما نفيريفيو واش داكشي اللي صابنا صحيح عندنا 3000 زدنا عليها 5000 شحال غتولي عندنا 8000 شحال خرجنا منها 7000 نقصوا منها 7000 دونك غيبقى لينا ستوك فينال غيبقى لينا فيه هنا صابنا الفيش ديال الستوك ديال برودوي بي 1 وديال بي 2 باش نشوفوا الكيسيون سويفون شنو كتقول fiche de présenter le coût de revient des produits finis. Le coût de revient des produits finis. Là, le coût de revient, le résultat analytique des produits P1 ou P2. On a juste les produits, on a P1 ou P2. On a أول حاجة عندنا كنصاوبو هي الكود برودكسيون الكود برودكسيون ملي كنجيبوه من الفيش دو ستوك اللي صاوبنا بالنسبه للبي 1 راه عندنا 5810 بشحال 124.57 هذا الشيء اللي لقيناه هنا في الفيش دو ستوك عندنا هنايا ما صاوبناش عندنا 723,774.75 إلا قسمناها على 5810 غتخرج لينا 124 درهم فاصلة 57 دونك هنا كنمشيو نيشان داكشي اللي خدمنا به السورتي هو النيشان كنحطوه غير هنا ما خاصنا نصاوبو لو بري يونيتير هيا حطينا 5810 لو مونطون جلوبال هو هذا اللي قدامنا باش كنلقاو لو بري يونيتير كنضربوا المونطون جلوبال كنقسموه على هذا باش كيخرج لنا هادو هما لي شارج اللي جبنا من البرودكسيون غنزيدو عليهم لي شارج انديريكت ديال الديستريبيسيون غنمشيو للطابلو ديال الديستريبيسيون نشوفوا شحال فيه الطابلو ديال الديستريبيسيون عندنا 1810 راه مجموعه فيه جوج مجموعه فيه 5810 ديال بي 1 وفيه 7000 ديال بي 2 دونك حنا بغينا غير ديال بي 1 ديال بي 1 هي 5810 غنضربوها في 4 عندنا لو كو يونيتير هو اللي نحطو في البري يونيتير هو عندنا 5810 غنضربوها في 4 غتعطينا 23204 هنا بالنسبه للكود روفيان كيبقى لينا نفس الكونتيتي هو 518 هي اللي غنبيعو بيان سور هنايا غنجي نجمعوا المونطون الاول مع الثاني بويسكو عندنا نفس الكونتيتي يمكن لينا نجمعوا هذا المونطون يا اما عندنا 124.57 وعندنا 4 غتعطينا هي 128.57 هذا الشيء بالنسبه للبي 1 ندوزو للبي 2 غنمشيو للكود برودكسيون عندنا هنايا عندنا شحال غناخذوا 7000 يونيتي بشحال تقامت علينا كل وحده ب 184.24 المونطون جلوبال هي 128,289,720 هذه هو اللي كناخذوا الكود برودكسيون كناخذوه من الفيش دو برودكسيون ها هو حطيناه سالينا معاه غيبقى لينا الفري ديستريبيسيون كنجيبوه من لي شارج انديريكت قلنا من قبيلات بان هذاك الطابلو ديال الديستريبيسيون فيه 1210 خدينا حيدنا منه 5810 ديال بي 1 وغتبقى لينا بي 2 هي 7000 فاش غنضربوها لو كو دونيتي دوف اللي هو 4 دراهم
دونك غنضربوا 7 في 4 دراهم غتعطينا 28000. هنايا غنجمعوهم، عندنا المونطون اللي غنبيعوا الكونتيتي هي 7000. بيان سور هنايا الا جمعنا لي مونطون غنجمعوهم غنلقاو هذا المونطون. باش نلقاو يا اما كنجمعوا هادو 184.24 غنزيدوا عليها 24 غتعطينا 188.84. هنا لقينا لو كود غوفيان، حسبنا الكود برودكسيون كنزيدوا عليه لي شارج انديريكت كنلقاو لو كود غوفيان. من الكود غوفيان كنستعملوه باش كنحسبوا الريزولطا اناليتيك. بالنسبه للبي 1 نمشيو نشوفوا البري دو فونت. البري دو فونت ديال بي 1 عندنا بالنسبه للبي 1 شنو عندنا؟ شحال كنبيعوا 5810 شحال لو بري 150. هذا هو بالنسبه للبي 1. هذا هي الريزولطا، هو شيفر دافير، هو بشحال كتبيع هاد الشركه كتبيع بي 1. هنايا عندنا 5810 اللي ضربناها في 150 غتعطينا هذا المونطون هو 871500. هو الشيفر دافير ديال البي 1. غنقصوا منه لو كود غوفيان. لو كود غوفيان هو الطابلو اللي هنايا كنهزوه كنحطوه تالك، كنهزوه كنحطوه هنا. عندنا 5810 بشحال 128.57. المونطون جلوبال هو هذا. غير هنايا بيان سور في الريزولطا في الاناليتيك كنديروا لا ديفيرونس. هنايا الكونتيتي غتبقى عندنا هي 510. غير هنايا كنديروا لا ديفيرونس. عندنا يا اما كنديروه جلوبال ولا كنديروه يونيتير. الا بغينا نديرو جلوبال عندنا في الكود البري دو فونت عندنا 871500 غنقصوا منها 700 و 47000 و 14 درهم فاصله 75. شحال غتعطينا؟ غتعطينا الريزولطا جلوبال اللي هي 124485.25. هذا الشيء اللي كتربح لهاد الشركه فاش كتبيع بي 1 كتبيعو ب 150 درهم، وهي اصلا بشحال كيتقام عليها؟ كيتقام عليها ب 128.57. دونك شحال غتربح هي؟ شحال غتربح في اليونيتي؟ هي 150 لي بري دو فونت موان الكود غوفيان بشحال كيتقام عليها 128.57 غتعطينا. سيتادير كل برودوي شحال كتربح فيه الشركه؟ كتربح فيه الشركه 21.43. هذا البري يونيتير. الا بغينا نشوفوا الجلوبال غنضربوه ب 500 و 810 اللي غيعطينا المونطون ديال 124485.25. هنا بالنسبه للبي 1 نشوفوا البي 2. بي 2 نمشيو نشوفوا لو بري دو فونت ديالو بشحال كيدير. بالنسبه للبي 2 عندنا 7000 يونيتي بشحال كتبيعها الشركه ب 220 درهم. هذا هو الشيفر دافير. دونك الشيفر دافير هو 7000 فوا 220. شوفوا واش هو ضربنا 7000 في 220 غتعطينا 1,540,000. بالنسبه لو كود دو روفيان، لو كود روفيان كنمشيو للطابلو ديال الكود روفيان كنهزوه تالكل ما كنبدلوش. عندنا 7000 بشحال لو بري يونيتير 188.24. المونطون جلوبال 1317,720. هنايا حتى هي كنديروا لا ديفيرونس اونتر البري دو روفيان و لو كود روفيان. يا اما كنديروه جلوبال ولا كنديروه اون يونيتي. الا بغينا نديرو جلوبال شحال عندنا؟ 1500 مليون و540,000 غنقصوه من سيتادير شيفر دافير غنقصوه من شحال كاع لي شارج بشحال كيتقام داك البرودوي عند الشركه هي مليون و 317,000
شحال غتبقى لينا لا ديفيرونس؟ غتبقى لينا 222280 هي الربح الاجمالي اللي كتربح الشركه في بي 2. يمكن لينا نديروه بطريقه واحده اخرى، سيتادير اونيميتي. شحال كتبيع هاد الشركه؟ كتبيع هاد البرودوي كتبيعو ب 220. وبشحال كيتقام عليها هو اصلا؟ بشحال كيتقام عليها؟ كيتقام عليها ب 188.24. غتعطينا لا ديفيرونس هي 31.76 ولا 75. بيان سور الى ضربناه فوا الكونتيتي اللي هي 7000 غتعطينا هو المونطون ديال تقريبا مع فيرغول غتعطينا 222320. سيتادير غير لا ديفيرونس ديال الفيرغول. هنا صابنا تي بي الاولاني سالينا.